يمين فوق تاني مرة يلا. 1 2 3 عايش فوق مرة كمان يلا. 1 أعلى شوية 2 3 عايش آخر مرة يلا. ها 1 2 3 عاش 100 يلا يا ياسين. 2 3 ده يجي فين؟ ها على 1 2 3 عايش يا سيدي في وسطك كمان. ها 1 2 3 عايش يا سيدي ما شاء الله. 1 2 انزل شويه يلا بسرعه انزل هنا. 1 2 بطيء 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 قوي. ها 1 2 انزل هنا انزل عليه انزل عليه. ها ايوه ايوه يلا روح عليه. 1 عليه انزل عليه. 1 2 3 بكره الصبح نكمل. ها بسرعه ورا بعض. 1 2 3 عايش. ها 1 2 3 عايش. يلا يا 2 3 عايش اهو. ها 1 2 3 عايش. ها 2 3 عايش مرة كمان. ها 1 2 3 عايش. يلا عايش. عليه انزل على الوضع انزل على الوضع. ها ها عايش. ها تاني مرة. ها مفيش كده ماشي. كده البوكس رايت ورا بعض يا بوكس. حط ايدك على وشك. ها عاش. ها عاش. ها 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 عاش. ها اسرع شويه. ها عاش شويه. يلا يمين عاش. ها وش تحط واقف ثابت تاخد خطوه خطوه. ها عاش اسرع شويه. يلا يا وليد بسرعه بسرعه. فوق مش في ايديا فوق راوند فوق. ها صوت يا وليد اللي بعد. 2 3 عايش كده نستكشف شويه. ها 1 2 3 عايش ارفع على كمان. ها 1 2 3 ما شاء الله. ها 1 2 3 ها اقوى فرصه اقوى شويه. ها 1 2 3 عايش ما شاء الله. ها 1 2 3 عايش ما شاء الله. انزل على البطن عايش. ها دي فوق. انزل على المضرب انزل على المضرب كمل التكنيك كله. 1 2 3 ضربه مش حاسس بيها. ها 1 2 3 بطيء عايز اسرع. 1 2 3 ضربه تحت ليه ضربه عاليه عايز تيجي هنا. ايوه عاش ارجع يلا حسومه. جاهز يلا عاش حازم ما شاء الله. عاش يونس ده عند وش يونس جامد. ها عاش يونس اعلى شويه يونس اعلى شويه. ها بسرعه يا يونس انت كده بتتضرب. اضرب. ها ايوه كده يلا اللي بعده يلا يا احمد. عاش عاش جميل. فوق فوق. ها كده. ها بطيء بطيء. ولا واحد عملها بالخطوه لحد دلوقتي. فين الخطوه بتاعتك؟ ها عاش يلا اللي بعده محمد. انزل على المضرب انزل على المضرب. ها عاش. ها جميل ما شاء الله. ها عاش عاش يلا يا حماده.